السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. انا نقول بهذه البطولة العربية خلاص، حنا اللاعبين تاع البطولة نقولوا مهمشين وبين وبين، parce que ما كاش vraiment لاعبين اللي بالك كي نعاودوا نقولوا يا واحد deux trois joueurs اللي عندهم، ما نقولوش عندهم المكانه، mais عندهم الحق باش يكونوا في des stages، المدرب يشوفهم اختار زوج ثلاثه. كاين لاعبين منهم ديم، منهم بولبينا، منهم نز رضواني، حليميه. رضواني، حليميه، لاعب بوعاليه، هادو لاعبين تقدر تدخلهم هادوما انت في des stages، في les matchs amicaux، في هادو المقابلات الودية يكونوا لاعبين هادو. ماشي توجدهم على الاقل المنتخب الاول. parce que عباك الفريق الوطني كيكونوا لاعبين ذو خبره وكذا، انت تجيب لهم un jeune هكذا، premier stage تعاود تنحيه، شغل ما دار والو. au moins خليه deux trois stages. اليوم تقول لي البطولة العربية دي، انا لي البطولة العربية ندي كل لاعبين نديهم من البطولة المحليه، كل لاعب. ما تختارش اللاعبين اللي راهم في الدوريات الخليجيه؟ في الدوريات الخليجية تجيب اللاعبين اللي ما راهوش في الفريق الوطني الاول. اللي راه في الفريق الوطني الاول ما نجيبوش. نجيب انا اللاعبين اللي ما راهمش، peut-être هذه تكون عندهم كما يقول لك عندهم une chance باش يبينوا، parce que راح يتحكوا مع فرق وطنيه. بالك الفرق الاخرى راح تجيب اللاعبين تاع المنتخب الاول، كما شفناها في المسابقة الاخيرة وقطر ولا مصر، ولا كانوا لاعبين تاع المنتخب الاول. اليوم انا ليا ماجد بوقره اللي كان على هو كان المدرب تاع المحليين، اليوم يكمل بهذيك العقليه، فريق محلي يروح يشرف الفريق الوطني الالوان في البطولة العربية. هذه البطولة العربية ماهيش كاس العالم ولا بطوله عربية فزنا عليها. كاس العرب هذه تنتهي يوم 18 ديسمبر، وكاس افريقيا يعني للاكابر تبدا يوم 21 ديسمبر. إيه. يعني مثلا لو يشرك بوقرة لاعبين المنتخب الاول اللي راهم يشاركوا في البطولة العربية، انا نقول في الدوريات العربيه، يعني نتحدث عن رياض محرز، حسام عوار، عن يعني نجوم المنتخب. عماد، اخي عماد، تجيك تما من الاخر، المدرب بيتكوفيتش مش راح يسمح لبوقرة يدي اللاعبين هذوما ليه هو وحايبهم يكونوا معاه في البطولة الافريقية. البطولة الافريقية تبدا le 21، كيفاش هو يكون بالك en stage اللاعبين ولا تبدا le 21؟ وماشي le 21 راح يطم les joueurs ديالو pendant la Coupe d'Afrique هذه، la Coupe arabe، ولا رحنا الاخر كيما يقول لك ça dépend، parce que هي تبدا avant. المدرب مش حيخلي لك اللاعبين اللي هو يكون. يعني هنا مبدئيا راح يشارك بلاعبي البطوله. je pense pas، mais انا ليا بوقرة باش تكون عنده هذيك الشجاعة وتكون يا خويا انا ندير اللاعبين المحليين الاحسن، parce que كاين اللاعبين اللي نقدروا انا نشوفوا فيهم شوية يقدروا يكونوا في الفريق الوطني، وزيد لهم بعض اللاعبين اللي يلعبوا لي سعيود لي بن دبكه ولا ذو اللاعبين المبعدين. فاروق شافاي، لاعبين اللي راهم ملاح في البطولات العربية وراهم يأدوا. علاش اليوم ما نغلقوش الابواب؟ اليوم كما قلت، اليوم نشوفوا اللاعبين هذوما، المدرب تكون عنده نظره، parce que راح يشوف فريق وطني في بطوله عربية في des stades كما يقول لك no comment.